Bienvenue sur ma chaîne YouTube. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous plaira. مرحبا كنت دق ما طافيو ان شاء الله هاي مدهقه الساقيه اكون يعجب. مرحبا بكم في قناتي وان شاء الله الوصفه تاع اليوم تعجبكم. لا ريسيت نتاع اليوم هو ان بلاك جو فولي بارطاجي معاكم اللي شريت اللحم كان شويه عاصي لو جاري دو بوف هذا نتاع البقري جاني شويه عاصي دونك واش درت له قلت نواسيه غوتي بصح دون مانيير اللي يخرج اللحم طري مي دون طوندريس انكرويابل اون في كونفير هاد لا فيوند. الوغ حقيت هنا كانوا عندي 3 مورسو 2 غرو مورسو وواحد صغير قيس 1 كيلو. حكمت قيس 10 نتاع لي زيشالوت البصلات صغار نتوما ديروا كيما حبيتو. راس الثوم كامل قشرته غير من الفوق نحيت له هذيك القشره اللي نقدر نصيبها لداخل لا مارميت راس هكذاك مغلوق. عندي الزعيت راه فريشكا سمحوا لي فريكشا قلت لكم دونك دو تان فري. واش عندكم لي زيرب ماشي المشروط يعني ديروا كيما واسيت انايا ليسونسيال تواسيو شويه بصل شويه تاع هكذا لي زونيون شويه نتاع بزاف تاع الثوم وهاد لي واسمو لازم تكون عندكم اون مارميت اون فونت. هادي سي فريمون اون شوز اللي لازم تكون عندكم حاجه ثقيله ولا اون كوكوت اللي تقدروا تدخلوها في الفوخ. و انا جو لاكومباني افيك دي توت بيتيت بوم دو تير. لي بوم دو تير هادوك تاع صغار و دو لا كاروت. واش عندكم لا كاروت عندكم لا بوم دو تير واش تحبوا عندكم البسباس عندكم دي ليغوم هكذا اللي يشدوا شويه رواحتهم وشويه بيان سور هكذا كنت تشوفوا الحشاوش شويه تاع لي زيشالوت. انا نحب لي شالوت باسكو عندها ان غو كي تاسي فور اي بارتيكولير وراس تاع الثوم وتشوفوا واش نديروا بهم ومن بعد هاد الراس تاع الثوم مع البصل نعملوا بهم دي صوص. دونك راكم تشوفوا قشرت هاد الثوم نحيت لها غير من الفوق هذيك القشره باش ما تنحليش باش ما تطيحليش لداخل لا مارميت وخليت الفصيص نتاع الثوم بلانفلوب ديالو باش يكون يحكم روحو داكوغ بور كو لا بولب ne se disperse pas dans la cocotte. دونك فوالا هنا نوري لكم كيفاش تواسيو. راكم تشوفوا حكمت اون مارميت اون فونت. انا عندي هذه نطيب فيها الخبز نطيب فيها كلش دون لو فور. دونك نسخنها بيان ندير لها واش لازم يتغطى كامل لداخل لو فور. وهاد لي بوم دو تير كانوا عندي كنت تشوفوا الصغار كانت عندي اون كاروت رميتها اللي عندها كرافص اللي عندها دو بوارو واش حبيتو يا اخي l'accompagnement de votre viande. هنا نواسي ان بو دويل دوليف ما نواسيش لو بور نواسي ان بو دويل دوليف. هذا واش نواسي دوكا في الوسمو ديالي نحكم لي جاري تاوعي وصدقوني عاصيين من ولادي ما ياكلوهمليش في لاصوص. نحكم جو لي فارين ان تو بتي بو فيها باش ما يلصقوليش و يا اوسي لو فيت كو ça va donner un tout petit peu d'onctuosité pour notre sauce. ندورهم هكذا في لافارين ماشي بزاف تسخن بيان الزيت تاعي ونحكمهم يتقلاو ان بروميير ليو. اون فا فريمون لي غريي في هاد لو فون قبل ما نوصوهم للفوغ باش تجيني هذيك التحميره في لو جاري ديالي. دونك بزاف اللي قالوا لي مدام ديري لنا لا روسيت تاع هذيك لانيو باسكو درت اون فوتو سي با دو لانيو. دوك تشوفوا كيفاش درت لكم ان ترومبوي pour donner comme de grosses côtes d'agneau des carrés d'agneau. دوك نخليهم هكذا نخليو حتى تتحمر مليح ملحت اون فاس ما تنخلعوش ماشي الملح بزاف باسكو التربه صغيره ولا فياند الله يبارك عندي او موان كيلو هنايا. نواسي ان بو دو بوافر نوار. وهنا شوفوا نتوما واش تحبوا تحب تواسي فيه الكمون تواسي فيه الكمون تحبي تواسي فيه واش حبيتي واسي فيه انت واش حبيتي تاكلي لو غو تاعك. نحكم ميزي شالوت نرميهم لداخل. صدقوني هاد لا فياند تولي ومن بعد تقولوا انكرويابل ان فري كونفيت تتقطع بالصبع. دوك تشوفوا كيفاش هذاك اللوس تاع لاموال يطلق كامل هذيك لاموال ديالو سي اكستريمون بون باسكو هادي باش نواسيها لهم انا لولادي زعما العدس ولا جواز ما ياكلوها ليش. هنا نحكم هاد العرف تاع الزعتره لا برانش دو تان نرميها هكذاك لداخل ونزيد كاع نخلي شويه من بعد كي ندير لا بوم دو تير. شوفوا دوكا كيفاش جلي بيان غوتي نقلبوه اون دوزيام فوا نعاودو نديروه تخلوه بيان حماره باش ما يلصق لكمش. تشوفوا هذيك لا فارين مدت له اون كولوراسيون وزادت له وتزيد دون اوسي ان بو دونكتيوزيتي. شوفوا
نقلبهم بالعقل. دوك ils vont se rétracter شويه. راكو تشوفوا la viande هذيك elle se contracte, donc il y aura un peu de place. هنا الا شفتوا باللي كاين العرق هذاك اللي لامبيش لا فيوند دو كوير دون تو لي سور لا فاس كامل، قطعوه. هاكو تشوفوا قطعتو انايا شويه هبني باسكو الموس تاعي ماشي عاود ترفت موس كبير وقطعتو. لازم له شويه هذيك الجلده اوتور باش يشد روحو، سينو يتفتت لي كامل في الداخل. هنا اون ريمي دو سيل سور لا دوزيام فاس، شويه فلفل كحل، نحكموا هذيك لا برانش اللي قعدت لنا، نديروا ان بو دو فلور دو تان هكذا، نحوها غير هذيك الوريقات هكذا، نعاودوا نخليوها اوسي elle va bien rôtir. هنا نروح نسخنوا الفوق تاعنا على 190. كي تسخن بيان نحكموا كاس تاع الماء، كي خلاص تحمرت بيان on va déglacer. تقدروا ديغلاسي اوسي avec un peu de vinaigre balsamique, ça vous donnera de la couleur et aussi un très bon goût. انا هنا وسيت honnêtement ما نقولكمش وسيت بالعاني، نسيت لو فينيغر، سينون بالماء. هاك قعدوا لي 2 حبات نتاع لي شالوت ما شفتهمش زدتهم. هنا نحكموا اون طوماط نقطعوها على 2، ابخي نحو هذيك الوسموع، نحي هذيك لابو كي طيب، نديروها هكذا، نخلوها لا فيوند الفاس ديكولي، نغطوها، نخلو الفوق تاعنا يسخن مليح وندخلو هاد لا مارميت تاعنا اون فونت الطيب او موان هكذا 1 اور دابور قبل ما نواسيو لي ليغوم، باسكو راني حابه انا لي ليغوم تاوعي ما يذوبوليش كامل لداخل المرقه، داخل لاصوص. سي فريمون اون بيل اسيت دو بوشي، كي تشوفوها بداك تنحوها، كي تنحوها هكذاك غوتي كونفي كومبليتمون. N'hésitez pas à mettre toutes les autres viandes, hein. La cuisson du gigot, voilà, j'avais une carotte, j'ai mis ma carotte parce que la carotte, elle prend un peu plus de temps, elle va rôtir. Je couvre, on dire mon petit, ma grosse marmite sur une plaque de four, je laisse cuire. À côté de fois, toujours blahfa, n'est-ce pas? Les ma fini chauffer les live taouaye, n'est-ce pas toujours blahfa, qui طيب. هنا نحكم la pomme de terre تاعي، راكو تشوفوا شللتها، نحيها او بو دون اور. شوفوا ديجا كيفاش راهو il se décolle. شوفوا لو جاريه البصل ولا كاع ترانسلوسيد. شوفوا كي نقول لكم بلي اللحم يخرج يدوب. هنا سيو نحيو اللحم هذاك حطوه في تبسي باش تواسيو لا بوم دو تير، يا اخي باش لا بوم دو تير كانا ال سامبيب بهذاك لو جو اي لا صوص. البطاطا تكون صغيره، سينو نقطعوها اون غرو كارتيي كوم دي بوتيتوس هكذا. نحيت لا فيوند ديالي، انا ما زدتش المرقه باسكو ديجا لا بوم دو تير مايها شويه، نتوما على حساب واسمو. ندير ان بو دو سيل بور لا بوم دو تير، ان بو دو بوافر نوار، نزيد لها شويه لا فلور دو تان ها هيك ليها، ونعاود نرد اللحم تاعي. جيساي ان بتي بو فوالا هكذا كو تشوفوا. نتكل عليكم على بالي تصيبوا روحتكم. هاد لي كوكوت elles sont très pratiques، انا نطيب فيهم كلش، ميم لو بان دو كامباني نوصي لكم ان جور لا ريسيت نديرها لكم. راكم تشوفوا رجلي متناسبات بلحفه، دونك اللي عارفين يتبعوني في اللايف. هنا نحكم البصل الخضر رقيق، نقطعو كامل هكذا، نحكم ان بو دو بيمون اوسي، فلفل مرقد ولا بور افوار ان بو دو كروكون. يا اخي نحب كامل في لي فيوند تاوعي كي كون جو لي روتي ولا نسربي هكذا دي بوتي تروك نحطهم باش ندون ان بو دو كروكون لهذيك لا فيوند. نديرو دي زرب. هنا حكمت لا سيبولات اوسي، نحب ندير المعدنوس، انا بناتي ما يحبوش المعدنوس. وجدت مون بتي بو دو موطارد، شوفوا دوكا نحيتها، خليتها ساعه ونص، من بعد خليتها 1h30 صافي. طاب اللحم تاعي اون 2h30. شوفوا الله يبارك. هاك شوفوا تخي بيان كيفاش الدنيا ولات كونفيت. اللحم تحبوا تزيدوا له نتوما زيدوا له كيما حبيتوا، مي شوفوا هذاك الراس نتاع الثوم كيفاش ولا. دوك تشوفوا هنا رميت له شويه لا سيبولات من الفوق
كيما حبيتو نتوما. ان بو دو فلور دو سيل، هذاك الملح اللي كروكون بصح انا نواسيه فوق لاسيت. تو بتي بو هكذا دو فلور دو سيل. دوكا شوفوا باليد اللي نرفدو انايا نموت على النار، شفتوه خرجتو قدامكم، شفتو الفوار، سي با مونتاج هادي تاع الصح. نرفد هذاك الراس تاع الثوم، شوفوا هذاك لاي كونفي لداخل، هاهوك هذا نعملو به اون صوص. نحكمو هذاك الثوم نخرجوه كامل، نحرق ونزيد. j'avance, je me brûle et j'avance. Donc j'ai pris un petit un petit bol, j'ai retiré كامل هذاك la pulpe نتاع l'ail, je l'écrase et je vais aller recueillir un peu de jus. نروح دوك لا كوكوت نرفد un peu de jus. هنا جاتني بزاف صغيره، من بعد حتى عاود ترفد ان غران بول. هنا الثوم وحدها ما كاش فيها لي شالوت. ندير هنا جي في غريي دي بتيت تارتين دو بان دو كومباغن او تواسيو جي تارتيني افيك ان بو دو بوري داي. هذا تقدروا تواسيو قبل ما تغرييو الكروتون تاعكم، تحكموا ديروا ان بو دو كروتون داي، ان بو دويل دوليف وتحطوهم في الفوغ. رفدت ما فياند، je dresse maintenant, chauffe-eau, je dresse, je me prends mes petites pommes de terre, طابو كي الزبده وقعدوا فيرمه. نحكم مع كاروت، شوفوا كيفاش طابت بيان روتي. سمحوا لي à l'envers، دوك رقبتكم يجيكم تورتيكولي. هنا نعاود نبدل لو بول باسكو جاني نحكم لو جو، نخلطو شويه لداخل. الا شتو لو جو قليل عاودوا مرقوها وفوق النار خلوها الغيدوي. هنا j'ai fait une sauce à l'ail. Quand je vous dis que ça c'est un régal pour la viande. Une très bonne sauce à l'ail. هنا j'ai dû قلت لكم la transvaser dans une autre باسكو كانت بزاف قليله. وهنا ندير une sauce à l'échalote. هذاك البصل كامل نرفدو من التحت، على بها لازم تحطوا البصله كبيره هكذا. ومن بعد je fais aussi une très bonne sauce à l'échalote. اللي يحب ياخد une sauce à l'ail ياخد une sauce à l'ail، اللي يحب ياخد une sauce à l'échalote نحيت ميم هذيك لا طوماط لداخل. ها هيك راكم تشوفوا هنا نخليها et je sers des petits trucs comme ça. نزيد une petite بدلت لها لو بول، نزيد une petite coupelle de sauce à l'ail ونزيد un petit truc de moutarde bien sûr. ما يحلاش اللحم كي يكون روتي. هنا ندير un peu de croquant، صدقوني c'est vraiment un délice de trucs d'oignon. ابخي درت شويه بازيليك، تقدروا ديروا شويه سيبولات، تقدروا ديروا شويه تاع الوسمون، زدت له شويه فلفل مرقد اي مي بتي كروطون هادوك، مي بتي تروك، مي بتيت لانغيت دو بان. شوفوا ça donne une on dirait que c'est un carré d'agneau. Non, c'était pas un carré d'agneau parce que قالوا لي كاع carré d'agneau. Non, c'est du jarret de bœuf اللي كان شويه عاصي. وشوفوا طريتو هكذا بهاد لا مانيير دو لو كوير. une vraie assiette اللي تكون كومبليت نحبوها، ما ناكلوهاش كل يوم، مي طون ان طون مليح هكذا شويه محمر. سمحوا لي باسكو بنتي كي ما فيلمي لا ما فاقتش بلي لو تروك كان معوج. سمحوا لي رقبتكم، معليش. Allez, je vous fais de gros bisous وإن شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير pour une très bonne recette prochainement.